اسمي عياد عبد الرزاق، مواليد 1960 بالدار البيضاء. في 1960 في الشهر 4 كنت خدت congé ديال 20 يوم ومشيت حتى l'Espagne، دوزت فيها واحد تقريبا اسبوع ورجعت. بقى عندي 10 ايام ديال ال congé، بقيت كنتسنى 10 ايام ديال ال congé. خدتها في le mois d'août، le 27 août، le 5 نكملها في la polyclinique الزيراوي comme aide-soignant. في هذيك الليلة ديال le 5 شربت في واحد البار وجيت كملت في الدرب. تقريبا مع دخلت مع شي 7:30 ديال العشيه، تلقيت مع الدري سعيد اللي وقع لي معاه المشكل. انا اللي عرضت عليه، مشى جاب قرعه ديال الشراب، عطيتو الفلوس، مشى جاب قرعه ديال الشراب. حطينا، كانت واحد الطوموبيله واقفه، حطينا. مال فين كنشربو تما في الدرب، ما كاين حتى مشكل. انا ما في بالي حتى شي حاجه، لا غدر لا والو. ما بالنا غادي نشربو، غادي كل واحد غادي يمشي بحالته كيف موالفين. مشى جاب كرسي من عند الخياطه، كرسي كله عود، تنقول ليه الشليه، عطاه ليا، بركت، بدا تيكب. كملنا ديك القرعه، صيفطو على قرعه، صيفطنا على قرعه اخرى، بركنا. جا واحد الدري سميتو احمد maître-nageur، عرضت عليه، قلت له واش تشرب؟ قال لي واخا. قلت لسعيد كب ليه، ما بغاش يكب ليه، فيها شي خصومه بيناتهم، ما كبش ليه. داك الدري احمد بقى فيه الحال، مشى جاب تا هو قرعه ديالو. والبلاصه فين كنا باركين حدا واحد الحانوت مسدود، عنده داك الحانوت rideau فيه المواد الغذائية و rideau فيه المحلابه. هذاك احمد مشى برك في ال rideau الاخر. انا بقى عندنا تقريبا شي ثلث في ديك القرعه. قلت لسعيد انت كمل هاد الثلث هذا، كمل هاد الشيء اللي بقى في هاد القرعة هادي، انا غادي نمشي نبرك مع احمد. هزيت الكرسي ومشيت بركت مع احمد. دابا الوقت سعيد اللي كمل هذاك داك الشيء اللي بقى عنده في القرعه، جا بغى يديرونجينا، جا عندي وقف، قال لي الكرسي. قلت ليه لاش؟ قال لي ندير موالي. قلت له صافي، انت باغي تمشي؟ قال لي اه باغي نمشي. قلت له صافي اسير، داك بغيت تمشي غير سير، انا غادي نسالي، غادي نديه الموالي، ماشي مشكل. هو il a insisté، والو، قال لك لا انا غادي نديه. واحد الوقت مع كنت انا عاطيه شوية بظهري، جا من مورايا وبغى يتيري يحيد لي الكرسي من تحت مني البارك. انا نط في هذيك اللحظه، نط هزيت شديت الكرسي، قلت ليه هذا الكرسي هذا اللي غيجبدنا الصداع، حيت ما ناويش غادي، كنت ناوي غادي يضربني ولا نضربو، غادي نضربو بالكرسي كامل ولا غادي نهرسو، غادي نضربو بداك العود اللي بقى شايط، ولا انا ما باليش غادي نضارب معاه. قلت له الكرسي انا اللي غيجبدنا الصداع هو، نشدو نضربو مع الارض. ضربت شي جوج ديال الخطرات، تشتت، طلقتو. هو بقى عنده الكاس، انا ما انتبهتش اللي بقى عنده الكاس في يدي اللي كنا كنشربو فيه انا وياه، بقى شادو في يدي كاس، تنقولو ديال حياتي صغير. انا كنتناقش انا وياه، دخلوا الدراري بيناتنا. مع هو كان تيحترمني، ماشي هو صغر مني بشي عام ولا بعامين. مع كنا كان بدا داك اللفظ الخايب، بدا بدينا كنتسابو. واحد الوقت هو ضربني، تلفت، الدم. اش تنفكر انا فكرت وجهي خسر، الخدمة غادي يولي وجهي مشوه. هما شدوه هربوه، الدراري شدوه، عرفوني غادي نضربو، شدوه هو هربوه. انا طلعت للدار، دخلت للكوزينه، مشيت لل tiroir وخليت كاس كبير دايرينو للدار فيه الماس كبار. ما بغيتش نهز حتى شي موس كبير، حيت ما بغيتش، ما ناويش انا باش كون كنت ناوي نقتلو غادي نهز جنويه، غادي نهز داك الماس كبار. مشيت لل tiroir، هزيت بواحد boîte instruments كانت عندي في الدار، كنت كندير بها les soins à domicile pour les opérés. هزيت منها واحد la lame ديال bistouri، وهاديك la lame bistouri خطر من دوك الجناو. من بعد فاش ضرب وداك الحجم ديال الجرحى عاد عرفت بان هي راه خطر من ديك الجنوي، كون هزيت الجنويه ما يوقعش لي داكشي. المهم هودت كنجري قاصدو للدار، حيت هو ماشي ما كايناش مسافة بيناتنا بزاف بين الدار ديالنا والدار ديالهم، حنا بجوج في زنقة اسفي. تنجري، وقفت، قربت للدار عندهم، وهو كان واقف باب الدار، شاداه مو من يدها، عاقل هو يتنصل لها من يدها وتمشي عندي قاصدني. ما عرفت شنو هما داروا ليه في المحضر، البوليس داروا ليه ولا خوتو حطوا ليه الطورنوفيس، قالوا بانه هاز طورنوفيس. ما نظنش انا كان هاز طورنوفيس، يكون هاز شي موس. هي هذيك تم جاي قاصدني. هو كيشير، انا كنشير، جات ليه ضربه في عنقو، تشابكت انا وياه، طحنا. الوقت اللي نط وقف هو ويهز تريكو، هز تريكو، الدم طو رجطة من الجهة ديال ال thorax ديالو، من جهة القلب ديالو، جات فيه الضربه. حتى داك lame bistouri تهرس، ديك la lame تهرسات، بقات على ال manche تقريبا. شدني واحد الدري من درب، هو اللي كان تيفارق فينا في الاول، سميتو سوسان. هوت مشيت كنجري، تبعتني جوقه فيها خوتو وداكشي، عدد ديال داكشي كاع اللي كانوا كيتفرجوا قبل منا. الوقت اللي هو هز تريكو، دازت لي حجره من حدا ودنيا، دوك ال pavés، دوك ال carré، دازت لي. الوقت اللي تلفت، واحد الدري تيسكن في درب الجناوه، مكريبي شعرو، انا ما شفتوش من وجهو، شفتو عا من اللور ديالو. فاش تلفت انا، هو دخل في هذيك الجوقه، طيح شي 10 ولا طاحوا اللي طاحوا باش هرب. حيت هذا الدري هذا تلاقيت معاه من بعد، تلاقيت معاه في عكاشه، كانوا جابوه في 93، وعيطت عليه وسولته، قلت له: علاش ضربتيني؟ علاش شيرتي على بحال؟ عرفتي كون جابها فيا يصفى لي في هذيك اللحظه. ضربات في الحيط. تبعوني دوك الجوقه، ما لقاونيش. انا طلعت، دخلت واحد الدار، طلعت للسطح ديالها، تحبس الحس ديال البشر ما بقاش. ما عندهم واحد الشرجم، من ديك الدار عندها واحد الشرجم كيطل من الدروج، طليت، ما كاين حتى واحد. بحال الشكل ديال التوقيت ديال رمضان ديال المغرب، ما بقى حتى واحد في الزنقه، كلشي رجع للبلاصه فين تضرب. انا رجعت طلعت للدار واحد شويه، تقريبا شي 5 ديال الدقائق، هما يطلعوا البوليس هبطوني. انا ال commissaire باش صدمني بالسؤال، قال لي: قول لي السبب علاش ضربتو. الوقت اللي قال لي السبب، تمحات لي من الذاكرة باننا ضربنا على كرسي. قلت له: والله ما نكذب عليك. وانا بالفعل والله ما عقلت. قلت له: والله ما نكذب عليك. قال لي: ما يمكنش، ضروري كاين شي سبب. هو يقترح عليا، قال لي: واش كنت هاز معاك فلوس؟ قلت ليه: لا. واش كانت معكم شي دريه؟ قلت ليه: لا. قال لي: وعلاش ضربت؟ قلت له: والله ما عقلت، بغيتي نكذب عليك نكذب عليك، قول لي شي حاجة نكذب عليك، زيد شي حاجة اخرى، اقترح شي حاجة اخرى نقول لك اه. راني ما بقيتش عاقل. واحد شوية وانا نتذكر داك اللي كان تيفك فينا، واحد سوسان. قلت لي: راه واحد سوسان هو اللي كان تيفك فينا، راه هو اللي غادي يعطيك السبب علاش. دخلوا لي الجيول، ما عرفش واش مات، واش باقي حي، وما عارف السبب علاش ضربنا. دازت الخميس حتى الجمعه، عاد خرجوني، داوني لل commissariat troisième arrondissement، عاد تصنتوا ليا، عاد بداو باش يعاودوا لي، باش يصوبوا لي المحضر. هذيك النهار الجمعة عاد عرفت السبب. جابوا داك الدري احمد اللي كان شرب معانا، وجابوا اللي باع لنا الشراب، اللي ما عندنا شرينا الشراب. تحكمت، دوزت 15 شهر بين التحقيق والجلسات، وتحكمت في ظرف ديال ساعه، نص ساعة ديال المكانه، تحكمت 25 سنه. والرئيس كيفاش نطق بها، انا كنسحب معاه 5 سنين، قال لي: عندك كتحكم عليك المحكمة ب5، هكا بالاشارة بيديه، و20 كملها بفمه.